كل عام وانتم بألف خير وصحة. النهاردة هقول لكم تجربتي مع احسن واسهل طريقة لتتبيل الفراخ، سواء مشوية على الفحم سواء في الفرن. هتنجزنا جدا جدا في كل رمضان بإذن الله. رمضان كريم علينا جميعا. دي اسهل طريقة، هي مش تفريز على قد ما هي هتسعفك جدا في رمضان. ان انت لو عملتي الفراخ وتبلتيها كل الفراخ بنفس التتبيله مع اختلاف شويه بهارات بسيطه هتساعدك جدا. بس ده الاساس بتاعها اللي بيخلي طعم الفراخ حلوه من غير ما تعقيد ومن غير حاجات مش موجوده في البيت. انا استخدمت الحاجات المتوفره وبتطلع معايا طعمها خطير زي اللي بنشتريها من بره، سواء اللي هي الفراخ المشويه على الفحم او لو عملناها في البيت بتطلع صينيه مع بطاطس او صينيه ساده او مشويه في الفرن، بتطلع جميله قوي بالتتبيله دي. كل اللي هنحتاجه بصل متقطع وطماطم وفلفل رومي وفلفل مشطشط، ده اختياري. ويلا بينا نضربهم في الكب. اسهل بقى حاجه فيها ان كله بيتضرب مع بعض في نفس الوقت، فبنعملها مره واحده وخلاص كده بتكون جاهزه معانا. بصوا عندي الخلطة خليتها ناعمة تماما، لازم تبقى ناعمة لان هي للتتبيل، فبتبقى ناعمة كده كده جاهزة. وعندي الفراخ غسلتها كويس جدا، شطفتها ونقعتها في شوية مية وخل وشوية سكر وغسلتهم كويس وصفتها علشان وانا بعمل التتبيلة تكون هي الفراخ كمان جاهزة عندي. وكده التتبيلة كمان جاهزة عندي، يلا بينا ننقلها عشان اعمل لها بقى شوية بهارات بسيطة. كده التتبيله جاهزه عندي، هنعملها بقى شويه بهارات بسيطه جدا هتخلي طعم الفراخ خطير ومتوفره جدا ومفيهاش اي تعقيد. ودي بقى هتبقى المنقذه لينا ساعه قبل رمضان على طول نعملها، يعني ايه بيوم ولا حاجه ونشيلها في الفريزر ما بتقولش لا خالص. وممكن كمان نتبل بيها الفراخ على طول ونشيل الفراخ متبله، هتسهل علينا جدا في رمضان. نطلعها ونسيحها على طول على النار. ده الخليط بتاع البصل والطماطم والفلفل المشطشط والفلفل الاخضر. يلا بينا بقى نحط عليه شويه بهارات. اول حاجه انا هعمل الخليط على مرتين، يعني هحط بهارات هتمشي معايا في التتبيلتين. انا هطلع منها تتبيله مدخنه وتتبيله شبه كده فيها روزماري وفيها توابل مختلفه. اول حاجه عندي هحط ملح وكمان فلفل اسود، دول الحاجات اساسيه في اي تتبيله معايا. وكمان بابريكا بالشكل ده، وليمون، عصير بقى ليمونه ليمونتين على حسب الرغبه يعني. انا مش بكتر قوي عشان ما يغطيش على الطعم، بس بيدي طعم جميل، يعني ما بكتروش بس بيدي طعم جميل في اي تتبيله. بعد كده بقى هحط عليها بقى بهارات مشكله. بعد ما عصرت الليمون هحط عليها بهارات مشكله كده، بجيبها من عند العطار، بتبقى حلوه قوي. وانا ما بحبش اضرب الليمون مع التوابل او مع البصل والطماطم مع الخضار علشان القشر بتاعه ممكن يمرر التتبيله. وكمان هعزز لون التتبيله بشويه من الكركم، طبعا فوائده كتير جدا. فندخله كده، وحاسه ان انا عايزه ازود شويه من البابريكا فهزودها عشان لون التتبيله يبقى قوي وتخلي لون الفراخ جميل. يعني التتبيله هي اللي بتحدد ان شاء الله الفراخ هتبقى عامله ازاي. بنقلب كده بسم الله ونقلب لحد ما القوام عندي كله يمتزج مع بعض. الريحه بقى خطيره، يعني ريحه التتبيله دي لا تقاوم وبتمشي معانا في اي نوع فراخ. تتبيله يعني بتبقى خطيره، شوي صينيه بطاطس مع بطاطس، يعني بصراحه بتقضي الغرض واكتر بزياده وبسيطه يعني. في ناس بتحب تحط دبس رمان، ده بيدي نكهه حلوه وكل حاجه، بس انا بحب اخلي الحاجه بسيطه. وكل ما بتبقى بسيطه كل ما بتلاقي بساطتها مديها حلاوه اكتر يعني. ولا عسل ولا اي حاجه. ومش بحط برضو عليها زيت، لان انا بحط مثلا لو الفراخ هتدخل تتشوي مثلا والوش بتاعها مثلا لقيته نشف شويه برش عليها زيت في وقتها. لكن التتبيله كده بقت جاهزه عندي. التتبيله الاولى جاهزه، انا هاخد منها الاول اتبل بيها الفراخ. بعد كده التتبيله التانية هقول لكم هزود عليها حاجه بسيطه برضو عشان تغير من الطعم بتاعها.
كده معايا بعد ما الفراخ اتبلت، اللي هي الوراك تبلتها فتحتها. اهم حاجه التفتيحات اللي بتبقى في الوراك عشان التتبيله تتشرب كويس جدا وتنزل اللحم وتبقى طعمها جميل لما تتشوي. انا دخلت التتبيله جوه، ما سبتهاش على الوش كتير، يعني دخلتها في اللحم ما بين اللحم والعظم، وقلبتها على الناحيه التانية برضو وحطيت فيها كويس جدا، ونزلت ما بين الجلد واللحم عشان هي دي المراكز اللي بتفضل التتبيله فيها وما بتتلساش لما ندخلها الفرن، وبتدي طعم جميل جدا. كده الاوراق عندي بقت جاهزه. يلا بينا نعمل الفراخ الشيش، اللي هي الفراخ شوايه شيش وفراخ شوايه كامله. بعد ما بجهز الفراخ عندي بعد ما اتبلها ببتدي استخدم اكياس الثلاجه، او لو عندكم اطباق فويل وتحطوا عليها الاكياس دي بتساعد جدا وبتحافظ عليها في الفريزر. كده التتبيله بعد ما خدت منها للاوراق هعمل ايه؟ هزود عليها شويه من الروزماري مجفف، اوكي، على حسب برضو الرغبه. في ناس بتحط كمان، بتحب تحط ريحان في الفراخ المشويه اللي هي بتبقى شيش، بس انا بستخدم الروزماري بيدي طعم حلو. وعندي بهارات تكه برضو، دي انا بجيبها من العطار، بتديلها نكهه شويه وفيها نسبه سبايسي كده، يعني بتبقى حلوه وبتديلها لون. هقلب بقى التتبيله دي، وكده تتبيله الشيش وكمان الفراخ الشوايه. بعد ما قلبتها اللون بتاعها بقى احمر كده غامق، عشان التوابل دي مختلفة عن التوابل التانية، وهتدي طعم جميل قوي في الفراخ المشوية اللي بتكون على الفحم، او الفراخ اللي هي بتبقى الشيش اللي بتبقى برضو على الفحم. دي الفراخ الشيش بعد ما اتبلت، بصوا جميله ازاي، متقطعه على 8. انا خليت بتاع الفراخ هو اللي يقطعها لي. اهم حاجه بنفتح برضو في الفراخ ونحط في كل حته، نغرقها تتبيله كويس جدا، ونعملها مساج كده ما بين الجلد واللحم، وندخل ما بين الجلد واللحم. لو تاخدوا بالكم ان معظم الفراخ هتلاقوا عند الجلد، بصوا دي حته ما بين الجلد واللحم كلها فيها تتبيله علشان تبقى غنيه كده وطعمها جميل. وبرده الجناح بنشيل الحته الزياده دي وبنتبل الجناح برضو، يعني الفرخه كلها لازم تكون متبله. معايا بقى الفرخه اللي هي نصين، اللي هي بتتشوي ممكن على الفحم او في صينيه في الفرن، كله يمشي معاها. متبله كويس جدا، فتحتها وكمان فتحت الحته اللي بتكون ما بين الصدر، بيبقى الصدر كبير شويه عشان تتشوي معايا كويس. بفتحها وبغرقها تتبيله وبغطيها تاني، بحاول احافظ عليها عشان لما اجي اشويها اروح فتحاها تبقى معايا مفتوحه. ومن الظهر كويس قوي بمشي عند السلسله وبغرقها تتبيله من جوه ومن بره. وكده دي الفرخه الاخيره معايا، وناقص بس البانيه. لما بيبقى عندي التتبيله بشيل كده حبه للبانيه من غير ما احط عليه بابريكا بقى ولا كركم ولا الحاجات دي، وبستكفي بس ان احط عليها ملح وفلفل، شويه بابريكا عاديه مش مدخنه. وبيبقى عندي دي التتبيله بتاعه البانيه لما باجي اعمل تفريزات او عايزه اعمل تتبيله سريعه، ما اقعدش بقى اشيل حاجه من حاجه، وبيبقى طعمها خطير. ده كده البانيه بعد ما تبلته كويس جدا. حطيت ما بين كل واحده والتانيه تتبيله البصل مع شويه ملح وفلفل والطماطم وكل الحاجات دي بقى بتفتح الانسجه. وما تخافوش خالص من التتبيله دي، جربوها على ضمانتي، بتبقى جميله جدا ومنقذه. وكمان بتطري البانيه من غير كمان لبن، بما اننا هنشيله في الفريزر. لو مش هنشيله في الفريزر وهنستخدمه على طول، لا، هنعمل شويه لبن معاهم وممكن عصره ليمون عشان اللبن يبقى رايب ويفتح معايا اكتر الانسجه، ويبقى البانيه طالع دايب معاكم. بعد ما تبلت كله، حاجه مهمه عايزه اديها لكم، ان احنا لما نيجي نستخدم التتبيله نحطها في بوله ونبتدي ناخد منها في طبق تاني ونتبل فيها، علشان التتبيله بتاعتنا زي ما انتوا شفتوا كده تبقى معايا تتبيله. هعمل ايه؟ هشيلها في كيس، هي نظيفه كده، الفراخ ما طلتهاش، فهي كده هتفضل محافظه على نفسها وتعيش معايا في الفريزر. لو جبت فراخ تاني هروح مطلعها ومتبلاها سريعه جدا، وبنخزنها ما بيحصلهاش اي حاجه. وبعد ما خلصنا ما شاء الله اللهم بارك خير كتير، في وقت بسيط جدا بقى نشيله بقى. قسمت البانيه برضو في نفس الكيس، بس عملت ما بينهم فاصله عشان لما اجي اسيح اطلع على طول من الكيس تبقى سهله عليا. ودي باقي التتبيله اللي لما اجي ابقى عايزه فراخ مشويه على طول، دي التتبيله دي هتسعفني جدا. وكمان الفراخ بعد ما جهزت، وكمان فرق اللون باين ان دي اللي بالتكه
بهارات المشكله، ودي اللي الفراخ الوراك كلهم وصل لهم التتبيله، وريحه التتبيله خطيره، لازم تجربوها. ويا ريت لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، لسه ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل زر الجرس. شكرا جدا لمتابعتكم الجميله، وكل عام وانتم بألف خير.